ربي شبيها الناس تخبلت، والله ما اعرف، الله خبلهم الظاهر. طامس بالخرا ويعوعي. امي قبل ما تحجين ذكري ماضيك او ماضيك وحاضرك همينه، قبل ما تحجين تذكري ماضيك وحاضرك وعلى ما انت عليه حاليا. تعرفين انت شنو مستواك؟ نوادي ليليه. من تجين تقعدين تحجين على اسيادك لا تنسين نفسك انت شنو او منو. اكل يوم السجن طلعتي منه. تمام ابويا؟ راقصة بنوادي ليلية، قاعدين تحجين على اسيادك، على ناس تشتغل، على ناس صاحبة عمل، على ناس اسم، على ناس ماخذين شهايد من دول، ماخذ المركز الاول على العالم العربي بالتاتو، اخصائية microblading. تمام حبيبتي؟ من عمري شقد اشتغل؟ من عمري 11 سنة امي. انت مو بعتي روحك على مود دلاليه 500,000. انا مهندس عمر، جيتي لي للشركة دلاليه 500,000، بعتي روحك قبر انقبرك بس انت روحك. لك امي لك امي لك امي لك امي لك امي، انت سكتي انت سكتي. انا هسه تنتقدني اي ابني يستقبل انتقاده، ليش؟ لان بنت ناس تجي تنتقدني وحده تشتغل مغنيه وراقصه في نوادي ليليه، ما استقبل النقد حبيبتي، ما استقبل النقد من وحده قذرة فاشلة قذرة قذرة. تعرفين شنو يعني كلمة قذرة؟ انت قذرة. انا نشرت ويا زوجي وعائلتي بمسبح ولابسه ملابس، بس ما نشرت اني عريانه عريانه نص السكاره بنص الملاهي بنص النوادي الليلية. امي قبل ما تحكين على اعراض العالم وشرف العالم نظفي روحك، نظفي روحك امي. ذاك اليوم طلعتي من السجن، ذاك اليوم طلعتي من السجن حبيبتي. تعرفين يعني شنو بنيه طب سجن؟ سامعه شنو بنيه طب سجن؟ بنيه طب سجن يعني انتهت، اكس اكس. قضيت حياتي كلها امشي بجنب الحيط على قولة المصريين حتى ما اوصل مرحلة السجن، لانه ادري ان طبيت سجن حياتي كلها حتنتهي، وانت طبيتي سجن. سجن يعني لا رجال يقبل يتزوج وحده كانت مسجونه، ولا اكو ناس تتقبل وحده كانت تشتغل بنوادي ليليه. اسكتي. ايش امي سدي حلقك، سدي حلقك، انت الوحيدة سدي حلقك. هسه اي وحده بال social media تنتقدني خليها على راسي، بنيه عادية خليها على راسي، بس مثل هيك نموذج لا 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 لا.